تبلغ أجل أقدام الحياة مدني الله يا ربي في الخيرات مبتدئا عند الممات وبعد الموت مالك قلبه إلى شافعي عاليا صلاتنا مولانا صل وسلم على هذا سيدك ترضى ويرضى يا رب صل وسلم على نور المعيد على كل المكون مولانا صل على رحمتي دارين بدار الوجود والسر الساتية على المقدم وشكر وقدر على ما صل وسلم على جمال صل على لوح القدر محفوظ أسرافيل كل الخلائق يا رب على جبال فالآمال تقديما تكون مبلغا يا نور مؤمن تعليم لا إله إلا الله فلا يأتي الفتى يرجو على جبال لم يكن ينفعه ولم ينل وذا القدير أقال الجبر مؤمن كل العرب في كل الأمور يكن كذلك يلقى ربي تعللنا بحولي ربنا يا الله الله جمال الناس ربي صلاة وتسليما صلاة على الحبيب وآل الحكيم جمال الناس ربي على القدر أكمل وجهه إلى زيارة موضوع يا رحمن يا مغدن اجعل إلهي يا ربي قصيدة قصيدة يكون يا الله يا مالك أعوذ بالله من قلب الأنام ومن ربنا من نفسها بالرزق يا الله مغدن الرحيم بالغفار ربي مصبرني على بلائك يا رب يا مالك عادي السكرى أوليتني نعما جل سنامك يا رحمن يا الله مولدي أعطي النصر عليك أملك ربي على نفسي خاف أستيت يا مالك صبر لنا من بيننا نرزق من جهة الدين أو في الدين يا الله مولى صلي على سيد القبل ورفع على في سبع مسحة عامر الدين